طبعا الحكاية لسه ما خلصتش لحد كده، بالعكس دي ابتدت. جوزي عبد الرحمن عنده شركته، وانا عملت شركة واسستها من اول وجديد، وبقت اكبر واضخم من شركة جوزي. تعالوا بقى نكمل الحكاية. في يوم كنت في الشركة وقلت لعبد الرحمن جوزي: يا عبد الرحمن، لازم تفهم اني مش قاعدة على تل فلوس، كل حاجة بالعقل كده. عقل ايه بس يا عبير؟ دي صفقة ما تتعوضش. يعني كام يعني اللي هندفعه فيها، وكام اللي هيدخل لنا منها؟ بص يا ستي، احنا هندفع 10 مليون جنيه، وهناخد منها 20 مليون جنيه مكسب. على العموم يا عبد الرحمن، بكرة همضي على الصفقة دي. وبعد ما خلصت شغل وروحت البيت عشان اطمن على ولادي، وقلت لهم: حبايب قلب ماما، عاملين ايه النهاردة؟ كويسين قوي يا ماما. بقولك يا ماما، في راجل وست بيجوا دايما الفيلا، مش عارفة مين دول. يا ترى مين دول يا عبد الرحمن؟ تلاقي رؤية بتهيأ لها يا حبيبتي، انت عارفة خيال الأطفال بقى. لا يا عبد الرحمن، لازم نصدقها لحد ما نتأكد مين دول. طيب يا حبيبتي، ممكن نتغدى بقى؟ حاضر يا حبيبي، من عينيا حالا. وبعد الغدا لقيت عبد الرحمن بيقولي: أنا هنزل لأصحابي شوية، عايزة حاجة مني؟ لا شكرا يا حبيبي، مع السلامة. وقبل ما انام جه في بالي المعلم سيد الله يرحمه، جوزي الاولاني وصاحب الفضل في اللي انا فيه ده كله. وافتكرت امي وجوز امي، والنوم غلبني. وتاني يوم لقيت سماح الشغالة دخلت عليا وبتصحيني وبتقولي: صباح الخير يا هانم. صباح النور يا سماح، مالك شكلك تعبان لي كده؟ لا خالص يا مدام، احضر لك الفطار؟ هما الولاد راحوا المدرسة؟ ايوه حضرتك، انت النهارده صاحيه متاخر. ونزلت ورحت الشركه، ولقيت عبد الرحمن بيقولي: ها يا حبيبتي، هتمضي على العقود ولا لا؟ طيب يا عبد الرحمن، انت واثق من الصفقه دي كويس؟ طبعا يا حبيبتي، هو انا هضرك؟ طيب يا ريت تكلم لي رامز مدير الشؤون القانونيه. مين ده عشان تاخدي رايه؟ وانا رحت فين؟ كل واحد معلم في مكانه يا عبد الرحمن. معلم؟ هو انت بقى مش هتنسي اصلك ولا ايه؟ ايه الكلام اللي انت بتقوله ده؟ يا ريت تحاسب على كلامك كويس. ورامز دخل مكتبي وانا شرحت له الصفقة كلها، ورد وقال: مدام عبير، احنا مش هينفع نمضي وخلاص، في شروط صعبة تتنفذ، ولازم نعرف اصل وفصل الشركة اللي هنتعامل معاها. طيب يا رامز، يا ريت تجيب لي اصلها وفصلها، وانا مش همضي على اي ورقة ولا هدي اي قرار الا لما الاقي تقرير منك مفصل بكل شيء. تمام يا فندم. طب ينفع يعني الكلام ده يا عبير بعد ما اديت للناس كلمة؟ المصلحة بتقول اني ممضيش يا عبد الرحمن، ولا انت مش عايز مصلحتي؟ وسكت عبد الرحمن وهو متغاظ مني قوي، وسابني ومشي. وهو دايما كان بيتضايق من رامز، بس انا كنت بعدي وبسكت. وفي يوم لقيت سماح الشغالة بتكلمني في التليفون وبتقول: الحقيني يا هانم، سلمى بنت حضرتك اتخطفت. وانا قفلت بسرعة معاها وجريت على البيت، ودخلت وقلت لها: بنتي فين يا سماح؟ وايه اللي حصل لها؟ يا مدام، والبنات نازلين من الباص، في 2 خطفوا البنت وكانوا راكبين موتوسيكل. انا مش هسكت يا عبير. وفجأة انا مستحملتش الكلام واغمى عليا، وما فقتش غير تاني يوم. وعبد الرحمن قال لي: انت كويسة يا حبيبتي؟ بنتي فين يا عبد الرحمن؟ انا عايزة بنتي. اللي خاطفينها بيقولوا عايزين 20 مليون جنيه. هدفع بس بنتي ترجع لي. تدفعي ايه بس؟ خلينا نفكر كده بالعقل. عقل ايه؟ اهم حاجة عندي بنتي ترجع لحضني تاني. احنا لازم نبلغ البوليس. يا سلام، ولو بنتي حصل لها حاجة البوليس هيعمل ايه يعني؟ طيب، امرنا لله يا عبير، هندفع لهم. وانا استنيت لحد ما العصابة اتصلوا بيا تاني، وواحد قال لي في التليفون: اسمعي يا ست هانم، احنا هناخد 20 مليون جنيه قصاد رقبة بنتك. ها قلتي ايه؟ هدفع حاضر، بس مفيش حد يقرب لها. الفلوس تجيلي بكرة الساعة 6 الصبح في المكان اللي هقولك عليه. ولو البوليس شم خبر، اقري الفاتحة على بنتك، وهبعتلك رقبتها بدل ما هرجعها لك سليمة. حاضر حاضر. وقفلت معاه، ولقيت عبد الرحمن بيقولي: ها قالك ايه يا حبيبتي؟ اقولك ايه يا عبد الرحمن، انا لازم اروح البنك دلوقتي حالا عشان اجيب الفلوس وارجع بنتي لحضني تاني، كنوز الدنيا تحت رجليها. ماشي يا حبيبتي. بقولك ايه يا سماح، خدي بالك من رؤية كويس قوي، ومفيش مدارس اليومين دول لحد ما اتصل بشركة امن عشان يحرسوا الفيلا. حاضر يا هانم.
وفعلا رحت وسحبت الفلوس من البنك، واليوم كان بيعدي عليا زي السنة. وتاني يوم استنيت منهم مكالمة، وفعلا كلموني وقابلتهم أنا وعبد الرحمن في المكان اللي قالولي عليه، ولقيت راجل شكله غريب قوي وقلت له: فين بنتي؟ بنتك اهي. فين الفلوس يا حلوة؟ الشنطة اهي. هات بنتي اهي، خدوها، يلا سلام يا حلوة. وفعلا أخدت بنتي وجريت على العربية أنا وعبد الرحمن ومشينا بسرعة، وقلت لسلمى: سلمى يا حبيبتي أنت كويسة؟ البنت كانت منهارة وقالت: ماما أنا خايفة قوي. ما تخافيش يا حبيبتي، اهدي بس. هو في حد عمل لك حاجة يا حبيبتي؟ يلا يا عبد الرحمن على البيت بسرعة وكلم شركة الأمن تيجي بكرة ضروري. أكيد طبعا يا حبيبتي. ولما روحنا البيت وبعد ما عبد الرحمن نام ورؤية كمان نامت، أنا رحت أنام جنب سلمى وقلت لها: شكلهم إيه الناس دول يا حبيبتي؟ وعملوا معاكي إيه؟ كان في راجل شكله كده غريب قوي يا ماما، وكان بيديهم فلوس عشان يأكلوني، وكان في صوت ست كده بتقول لهم محدش يأذيها، احنا هناخد الفلوس وخلاص. منهم لله يا حبيبتي. يلا نامي وارتاحي يا قلب ماما. وبعد اسبوع لقيت رامز داخل مكتبي وبيقول لي: مدام عبير، الشركة اللي حضرتك قلتي عليها دي شركة وهمية ومش معروفة، والأحسن إننا نبعد عنها تماما. أنا كنت حاسة بكده يا رامز. شكرا جدا، تحت أمرك يا مدام. وأنا قلت لنفسي: الحمد لله فلوسي حلال، كفاية المبلغ اللي لسه دفعاه. واتصلت بعبد الرحمن وحكيت له على كل اللي عرفته عن الشركة الوهمية دي، وقال لي: طيب يا حبيبتي، الحمد لله فلوسك حلال. ولما روحت البيت لقيت سلمى بتقولي: ماما، انا لقيت راجل غريب قوي، ولقيته برضه في الجنينة بتاعت الفيلا النهاردة، ولقيته بيكلم سماح. بس لما سألتها وقلت لها مين ده، قالت لي مفيش حد، بتهيألك. خلاص يا حبيبتي، انا هشوف الموضوع ده بنفسي، ما تقلقيش. ورحت لسماح في المطبخ وقلت لها: سماح بعد اذنك، هو مين اللي دخل الفيلا وانا مش موجودة؟ ولقيت سماح ارتبكت وقالت: ده مفيش حد. تلاقي البنت بتهيأ لها خيال اطفال بقى يا مدام. سماح، انت مش مظبوطة اليومين دول، ولو في حاجة يا ريت تقوليلي. حاضر يا مدام، بس مفيش حاجة صدقيني. كل اللي كان في بالي وقتها ان ممكن يكون في حد في حياة سماح وهي مش عايزة تقول، وانا كنت بتعامل معاها بما يرضي الله، لاني كنت في يوم من الايام خدامة زيها. وتاني يوم لما رحت الشغل وانا لقيت اني لازم اسافر دبي عشان في شغل لازم اخلصه بنفسي. ولما رجعت البيت قلت لعبد الرحمن اني لازم اسافر، لقيته بيقولي: يعني انتي هتسافري امتى يا حبيبتي؟ بعد بكرة ان شاء الله. معلش بقى يا حبيبي، ده شغل ولازم اخلصه بنفسي. انت هتيجي معايا ولا ايه نظامك؟ لا يا حبيبتي، روح انتي وانا هفضل هنا في البيت اخد بالي من الشركة ومن الولاد. طيب يا حبيبي. وفعلا سافرت، وكان المفروض اني هقعد اسبوع، وانا لقيت نفسي خلصت شغلي كله في يومين بس ما قلتش لعبد الرحمن ان انا راجعة. واخدت اول طيارة ورجعت مصر. ولما دخلت الفيلا شفت اصعب وابشع منظر ممكن اشوفه في حياتي، والحاجة اللي صدمتني اني لقيت عبد الرحمن نايم وجنبه سماح الشغالة. وانا فكرت اقتلهم هما الاتنين، بس لا، انا صورتهم بموبايلي وخرجت برا الفيلا خالص، واخدت عربيتي ومشيت على طول. ولما عبد الرحمن صحي قال للبودي جارد: هو في حاجة حصلت النهاردة ولا ايه؟ لا يا فندم، مدام عبير وصلت الفيلا ومشيت على طول. وساعتها عبد الرحمن خاف قوي وكان بيكلمني بقلق واضح من صوته، وقال لي: ايه يا حبيبتي، انتي جيتي ومشيتي ليه؟ اسكت يا عبد الرحمن، انا كنت خلاص دخلت الفيلا، بس افتكرت اوراق مهمة في الشركة قوي ورحت الشركة من تاني. يعني انتي ما طلعتيش ولا حتى ارتحتي؟ معلش بقى يا حبيبي، انا اسفة، حتى الشنط ما طلعتهاش من العربية. طيب يا حبيبتي، تحب اجيلك؟ تعالى يا حبيبي. وانا قفلت معاه وطلعت الشركة بسرعة وبعت الرامز وقلت له: اسمع بقى يا رامز، بسرعة كده ومن غير رغي كتير، التوكيل اللي انا عاملاه لعبد الرحمن لازم تلغيه دلوقتي حالا ومن غير ما يحس بأي حاجة، والكلام ده طبعا هيكون بيني وبينك. تحت امرك يا مدام.
ولقيت عبد الرحمن داخل مكتبي، وانا قلت لرامز اتفضل انت يا استاذ رامز، هو في حاجة ولا ايه يا عبير؟ لا يا حبيبي ابدا، بطمن بس ان كل شيء تمام. حمد لله على سلامتك يا حبيبتي. الله يسلمك يا حبيبي. ايه بقى انت هتفضلي هنا كتير؟ روحي بقى وارتاحي شوية. فعلا معاك حق، لازم ارتاح شوية يا عبد الرحمن. ولما روحت الفيلا لقيت سماح قدامي وقالت لي حمد لله على السلامة يا هانم. الله يسلمك يا سماح، امال الولاد فين؟ لسه ما جوش من المدرسة. ماشي يا سماح. وانا طلعت اوضتي وقعدت افكر في كل اللي بيحصل معايا. ياه، كل اللي حواليا خاينين، اعمل ايه بس واتصرف ازاي؟ كان دايما المعلم سيد بيقولي في المواقف اللي زي دي اعمل عبيط عشان تعرف كل اللي بيحصل حواليك، وانا لازم اعمل عبيطة واشوف اخرتها معاه ايه. ومشيت الامور عادي جدا والايام عدت. وفي مرة كنت برا البيت ورجعت من غير ما حد يحس بيا، ولقيت سماح بتقول لعبد الرحمن انت مش حاسس بيا؟ انا بموت، انت سقطتني مرتين ودي تالت مرة احمل منك وانت عايز تسقطني تاني. انت عارفة وضعي كويس يا سماح، وانا مش هينفع اتجوزك دلوقتي خالص. امال امتى؟ حجتك انك عايز تقلب مدام عبير في فلوسها، واديك قلبتها في حوار خطف البنت وهي ما كانتش مخطوفة ولا حاجة. قولي بقى اعمل ايه في اللي انا فيه؟ هاتلي شقة في اخر الدنيا بس بلاش تسقطني. وانا كنت بسمع كل ده وانا مصدومة، بس كنت بسجل كل كلامهم فيديو صوت وصورة، ودخلت عليهم مرة واحدة وقلت ايه يا حبيبي، في حاجة ولا ايه؟ ايه؟ لا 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 مفيش حاجة، انا كنت عايز سماح تعملي فنجان قهوة. طيب يا سماح بعد اذنك اعملي 2 قهوة. وانا كان كل تفكيري في الوقت ده ان انا كنت برتب لشيء تاني خالص، عايز اعرف هو عمل معايا كده ليه واشوف اخرته ايه. ولما روحت تاني يوم الشركة ندهت الرامز اللي بقى هو الوحيد اللي يقدر يساعدني، وقلت له اسمع يا رامز، انا عايزاك تساعدني، انا تحت امرك يا مدام. عبد الرحمن جوزي بيخوني وانا عايز اعرف اخرته ايه. طيب يا مدام يمكن الموضوع كله سوء تفاهم. لا يا رامز انا اتأكدت بنفسي. طيب يا مدام ايه المطلوب مني؟ هقولك على كل حاجة وتنفذه بالحرف الواحد. وبعد اسبوع صحيت في يوم وانا مقررة ان انا لازم اكشف حقيقة عبد الرحمن ليه، وقلت له انا هروح الشركة يا حبيبي، انت مش هتنزل النهاردة ولا ايه؟ لا يا حبيبتي انا تعبان النهاردة وهقعد في البيت. ماشي يا حبيبي، اصل انا ورايا شغل كتير النهاردة ولازم اخلصه كله. ماشي يا حبيبتي ربنا معاكي. وفعلا رحت الشركة عشان لو في اي حد بينقل لعبد الرحمن الكلام يطمنه اني في الشركة. وانا خرجت من الباب الخلفي اللي في الشركة وروحت على البيت على طول، ودخلت على عبد الرحمن هو وسماح، وللأسف لقيته بيبوسها في المطبخ. وقلت له الله الله، والله عالي يا أستاذ عبد الرحمن، هو أنت كنت فاكرني واحدة عبيطة وعلى نياتي صح؟ أنت مجنونة يا عبير، مفيش حاجة أصلا. لا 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 كفاية تمثيل يا عبد الرحمن، أنا مش عبير الغلبانة بتاعت زمان. اللي أنت ما تعرفوش إن الفيلا كلها كاميرات وكله متصور صوت وصورة، وكل حاجة حصلت في الفيلا يا عبد الرحمن. انت بتصوريني يا عبير؟ ده انا جوزك. اسكت خالص، انت شطان وماشي على الارض. وانت يا ست سماح ازاي تبص الراجل متجوز وعنده عيال؟ ليه الرجالة خلصت؟ بقولك ايه يا مدام عبير، انت ما تعرفيش معنى الفقر بجد، وانا لو رحت ولا جيت مش هلاقي واحد زي عبد الرحمن بيه، وليه اضيع فرصة زي دي من ايدي؟ وقلت لازم اتجوزه. تتجوزيه؟ ماشي يا ستي، بس على فكرة أنا كنت أعرف واحدة زمان خدامة عمرها ما بصت لأي حاجة من اللي بهارتك دي. حقك عليا يا عبير، أنا آسف، أنا هطردها حالا، وأنا بحبك، بلاش تخربي البيت عشان الولاد. تطرد مين يا عبد الرحمن واللي في بطنها يا حبيبي؟ هو أنت فاكرني مش عارفة حاجة؟ أنا همشي من هنا يا عبد الرحمن وهاخد بناتي معايا وهروح أقعد في شقتي القديمة بتاعت المعلم سيد، واشبع انت بالست سماح بتاعتك. طيب اهدي بس يا حبيبتي، اكتر من كده هدوء يا عبد الرحمن. وسبتهم وطلعت وسمعت عبد الرحمن بيضرب سماح جامد، وانا ما كانش هاممني اي حاجة، واخدت بناتي ومشيت.
ولما رحت شقة المعلم سيد اتصلت برامز وقلت له: رامز، أنا ماشية على كل اللي احنا اتفقنا عليه، أنا دلوقتي في شقتي القديمة، من بكرة تنفذ اللي قلتلك عليه، تحت أمرك يا مدام. واللي كنت مخططة ليه أنا ورامز هو احنا نراقب كل تصرفات عبد الرحمن. وأنا في الشركة لقيت رامز جايب لي صور كتير لعبد الرحمن، والمفاجأة واللي صدمتني بجد إن أنا شفت صورة منهم تجمع ما بين عبد الرحمن وجوز أمي وأمي معاهم. يعني الموضوع كده مش خيانة وبس، لأ، ده كمان لعب على كبير قوي. وأنا قلت لرامز: اسمع يا رامز، أنا عايزاك تخلي ناس يجيبولي عبد الرحمن متكتف. نعم، هو حضرتك شغلتيني عندك بلطجي، أنا لو كنت بساعد حضرتك فده عشان أنا شايفك مظلومة، بس مش للدرجة دي برضو. وأنا كنت شايفة في عينين رامز إني شايفني ست متدلعة، مش واحدة الدنيا كسرتها 100 حتة. وقلت له: اسمع يا رامز، اللي في الصور دول أمي وجوز أمي، ودول أكتر ناس باعوا واشتروا فيا. وحكيت لرامز كل اللي حصل لي منهم، وقال لي: ياه، هو في حد ممكن يعمل كده ببنته؟ شفت بقى؟ وانت لو مش هتعرف تساعدني انا هساعد نفسي. خلاص يا مدام، انا تحت امرك. انا الصراحة مش مصدق ان في ام تعمل كده ببنتها. انا تعبت من صغري قوي يا رامز، وانا خدامة وشقيانة عند الناس، وجوزتني الراجل في سن جدي، بس ربنا عوضني، وكل اللي انا فيه ده عوض ربنا ليا، وامي وجوز امي مستكترينه عليا. طيب اهدي يا مدام وانا معاكي وهقف جنبك. انا بجد مش عارفة اشكرك ازاي يا رامز. انا صعبت على رامز، وفعلا جاب ناس وخطفوا عبد الرحمن وكتفوه. وانا قلت لعبد الرحمن: ممكن اعرف يا عبد الرحمن مين اللي معاك في الصور ده؟ ده واحد بيشتغل معايا. يعني انت مش عارف ان هو جوز امي؟ طيب سيبك من كل ده، انت ما اتفقتش مع جوز امي وامي انكم تخطفوا بنتي وتاخدوا مني فلوسي كلها؟ انا كان لازم اعمل كده يا عبير. انا من ساعة ما اتجوزتك وانت بتكبري يوم عن التاني، وانا شركتي انهارت وفلوسي كلها راحت، وانت خليتيني بقيت جوز الست. جوز الست؟ انت بتقلب الترابيزه عليا يا عبد الرحمن. طيب وبنتك اللي انت خطفتها انت ما خفتش عليها خالص؟ انت عارف انت ما تفرقش اي شيء عن امي وجوز امي. وعلى العموم انت هتفضل هنا لحد ما اشوف اخرتها معاك ايه. ولو ما قلتليش كل حاجه بصراحه انت تجاني على نفسك. هقولك على كل حاجه، بس فكني يا عبير. لا مش هفكك يا عبد الرحمن، يلا مع السلامه. لا خلاص، هقول على كل حاجه، هقول على مكانهم فين. ولما عبد الرحمن قال لي على مكانهم وفعلا رحت لهم، وانا رايحة عندهم كانت رجلي بترتعش من الخوف، بس كنت عاملة حسابي كويس وواخدة معايا بودي جارد. وجوز امي فتح لي الباب وقال لي: هو انت عايزة ايه؟ ايه ده؟ بدل ما تقولي اتفضلي. وانا سمعت صوت امي وهي بتقول: مين يا لطفي؟ ولما شافتني قالت: ايه ده عبير؟ اول ما افتكرت ان ليكي انت نسيتي ان انا بنتك، وعمرك ما فكرت في اي حاجة غير ان انا ازاي اجيبلك فلوس وبس. وانا عمري ما حسيت ان انت امي، ولا فكرت تسألي عليا في يوم. انت فاكرة لما جيتلك وانا مكسورة عملتي ايه يا حسرة؟ جوزتيني الراجل كبير في السن، بس طلع احن واحسن منك. انا عايزة اعرف انت عايزة مني ايه انت وجوزك، وانا وعدك اعملك كل اللي انت عايزاه، بس ابعدوا عني وعن ولادي. وعايزة اقولك على حاجة، انا عرفت كل حاجة. عرفتي ايه يا عين امك؟ وانا وريتها الصورة اللي تجمع بين عبد الرحمن وجوز امي وامي، وقلت لها: بصي كده على الصورة دي، ده غير بنتي اللي قالت لي ان هي الست اللي قالت محدش يأذيها، وبنت رؤية قالت ان جوزك كان بيجي عندنا الفيلا من وقت للتاني. عايزة اعرف عايزة مني ايه تاني؟ لقيت امي سكتت وما اتكلمتش، وبعدين قالت لي: طيب يا عبير، بقى كده اللعب على المكشوف. انا عايزة فلوس ليا ومبلغ محترم يعيشني مرتاحة العمر كله. حاضر، وهتبعدوا عني ومش هتأذوني تاني؟ ماشي يا عبير، وانا لو في نيتي اذية كنت اذيت بنتك، بس برضو دي بنتي. قلبك حنين قوي من زمان يا امي. وعايزه اعرف دلوقتي، عبد الرحمن وعدكم بفلوس قد ايه؟ وعدني ان هياخد فلوسك كلها ويديني منهم 20 مليون جنيه، وهو كذلك يا امي.
اتفقنا. وانا مشيت من عندهم وانا حزينة ووحيدة، وامي هي السبب في ضياع شرفي، وعمري ما نسيت مضايقة جوز امي ليا ودفاعها عنه المستمر. وانا لقيت رامز بيكلمني وبيقولي كله تمام يا مدام، السكرتير بتاع عبد الرحمن جهز التوكيل العام وخلاه يمضي عليه من غير ما يحس من 3 أيام، وتقدري دلوقتي تسحبي كل فلوسك اللي سرقها مني. أنا بجد مش عارفة أشكرك إزاي يا رامز على وقفتك جنبي. على إيه يا مدام؟ أنا تحت أمرك. ورحت لعبد الرحمن وقلت له طلقني يا عبد الرحمن. أنت طالق يا عبير؟ إيه ده بالسهولة دي؟ بس تمام كويس قوي، فكيني بقى. والرجالة فكوه، وانا قلت له بقول لك ايه صحيح، انا خليتك تعملي توكيل عام وانا اخدت كل فلوسي منك، يبقى كده حق رجالي وانا مش هسيبك يا عبير. وانا قاعدة ومستنية وهشوف هتعمل معايا ايه، والبنات عمرك ما هتشوفهم يا عبد الرحمن. انا ما يشرفنيش انك تكون ابوهم، اشبعي بيهم يا عبير، انا مش عايز حاجة تجمعني بيكي. وبعد يومين رحت بيت امي واديتهم الفلوس اللي وعدتها بيها، وقلت لها الله يسامحك، دي مش اول مرة تبيعيني فيها يا امي، هاتي يا عين امك. ولقيت جوز امي بيبص لشنطة الفلوس زي المسعور، وسبتهم ومشيت. وجوز امي قال لها هاتي يا ولية الفلوس دي. فلوس ايه اللي جابها دي؟ فلوسي يا لطفي. بقولك ايه، بطلي جوع بقى، انا اتجوزتك وانتي ولا شكل ولا منظر، ودول تمن صبري عليكي طول السنين اللي فاتت دي، بقى دي اخرتها يا راجل يا عرة. طيب مش هطول منهم ولا مليم. ولطفي اتغاظ من امي قوي، وفجأة ضربها بالسكينة وقتلها وهرب وسرق كل الفلوس. وانا في الوقت ده حسيت ان انا عايزة ارجع لامي، مش عارفة ليه، قلبي كان واجعني عليها قوي. ولما رجعت لماما لقيتها غرقانة في دمها، وقلت لها ماما قومي يا ماما. خلاص يا عبير، انا هريحك مني للابد يا بنتي، انا هموت، مفيش وقت. لطفي قتلني وهرب واخد كل الفلوس. ليه عملت في نفسك كده يا ماما؟ الفقر وحش قوي يا عبير، والاوحش منه الجشع والطمع، وانا كنت طماعة وجشعة قوي. سامحيني يا بنتي. انا مسامحاكي يا ماما، بس قومي تاني. وماتت امي على ايديا، والبوليس وصل وقبض على لطفي واتحكم عليه بالاعدام، وانا خلصت من جوز امي للابد. وامي ماتت، الله يرحمها ويسامحها. وعبد الرحمن قعد يضرب في سماح الشغالة عشان يسقطها، وللأسف ماتت من كتر الضرب واتقبض عليه ودخل السجن. وانا ركزت في شغلي وحياتي وبناتي في حضني. الخلاصة احذر من الضعيف لما يستقوى، عشان هيخليك تندم على اليوم اللي فكرت فيه تشغل دماغك عليه. والخيانة اخرتها وحشة قوي، والكره والحقد والطمع والجشع بيهدوا كل شيء حلو. وكده حكايتنا انتهت، يا رب تكون عجبتكم ونالت رضاكم، واشوفكم في حكاية جديدة من حكايات ايمي، والسلام عليكم ورحمة الله.